السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ j'espère تكونوا بخير ومبروك العواشر ديالكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ غبرت عليكم. ايه، واش اخباركم؟ المهم البنات، انا بغيت نوجد الحوته في الفران وبغيت نشاركها معاكم. كيف ما كتشوفوا، عندي الحوته ديالي مغسوله، منقيه، مفلحه. ايوا ها هي العطريه، عندي البزار وعندي شوية صفيره وعندي ثلاثة ريوس ديال الثومه والسكينجبير ومليحه، ورقة سيدنا موسى واليازير، ايوا والزعفران الصفر وحامضه معصوره. كما كتشوفوا معايا، ها هما، هادو هما المقادير ديالي غادي نديرهم، وعندي زيت العود. كما كتشوفوا البنات، غادي نحطهم وغادي نخلطهم بهذاك زيت العود. وعندي الربيع كما كتشوفوا، عندي الثومه، غادي نحك ثلاثة الفصوص ديال الثومه. غادي ديك العطريه كاملة غادي نحطها في هذا ال moule بحال هكا وغنخوي عليهم داك الحامض. غنخلي غير داك اليازير وورقة سيدنا موسى هما اللي غنخلي حتى نخشيهم في الراس ديال الحوته. صافي، غادي نخلطهم بشوية الماء وشوية زيت العود وزيت الاخر واللب ديال الحامض عصرته كما كتشوفوا. انا غادي نخلط دابا كلشي معاكم. عرفتي كتجي زوينة وبنينه، ما تشبعوش منها. الصراحة جات غزاله، معطره وفنه، ما تقنعوش منها البنات. صافي، غادي نخوي داك زيت العود وغادي نخلط كلشي حتى يتجانس ليا الخليط ويدير داك الربيع ما يبقاش مكلاصي حيت كان في ال congélateur. صافي، خلطت كلشي بيديا كما كتشوفوا. غادي نخوي شوية الماء نزيدو، وبقاو معايا غادي تشوفوا الطريقة كيفاش غادي ندير. صافي البنات، كما كتشوفوا راني مفلحاها وكندخل في هذاك العطريه هكاك، في داك التفليحه اللي دايرة ليها، كندخلها مزيان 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 مزيان، وكندخل فيها العطريه تاني الوسط كيف ما هكا، كما كتشوفوا بهذه الطريقه، والراس باش لا كلينا الراس وداك الشيء يجي بنين. كيف ما كتشوفوا دخلت مزيان، تدخل فيها داك العطريه، تشرب ديك العطريه مزيان بحال هكا. ايوا البنات، خشيت شديت اليازير وورقة سيدنا موسى، خشيتها ليه في الراس باش يطيب بنين ويجي ريحته زوينة فيها اليازير وداك الشيء، يطلق الريحة ديال اليازير وورقة سيدنا موسى. المهم شعلي الصينية، خويت عليها المطيب وقطعتها، درت معها الزيتون ودرت معها شوية الحار وزيت شوية من ديك العطريه وحطيتها في هذيك الشعرية الصينية. خلطتها مزيان، كانت سخونة، كنخلط بحال هكا. مازال غادي نزيد العطريه غير شوية شوية من الحاجة، حيت هزيت من داك la sauce، غادي نزيد باش نرقد الخضرة. صافي، كنخلط مزيان بحال هكا، خلطتها. وغادي نقطع شوية الفلفله، كتعطي البنه زوينة في هاد الشعرية الصينية. غادي نقطع شوية نديرها معاهم. المهم اللي بغيتو نتوما ديروا، بغيتو ديروا الروز، بغيتو ديروا الشعرية الصينية، اللي متواجد عندكم ديروه، ماشي مشكل. صافي، خلطت كلشي، خلطته فحال هكا. صافي البنات، هنايا زدت sauce soja، يلا تفكرتها كنت نسيتها هي والتحميره. صافي زدتها وخلطتها، حتى هي كتجي زوينة sauce soja، كتجي في الحوت والدجاج كتجي غزاله رائعة، كتهشش لينا الحوت وكيجي زوين. صافي زدت تحميره هنايا كنت نسيتها باش تعطيني اللون شوية. صراحة حنا كاع ما كنطيبوا بها، ولكن صافي ملي كتبغي تزيني شي حاجة ولا هذا صافي اقتضى الحال. صافي شديتها ودرت الشعرية الصينية في هذه الحوته وسديتها ب cure-dent. المهم وزدت هنايا العطريه شوية شوية من الحاجة، وخلطت داك خيزو راه سلقته نص سلقه باش ما يمحنيش، فهمتي؟ كنت مزروبه شوية باش ما يمحنيش، ما يبقى الشيء الاخر يطيب وخيزو ما يطيبش. صافي كنخلط بحال هكا، كندخل فيه العطريه مزيان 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 مزيان، حيت غادي نديرو في لاطه اخرى ديال الحوت، ما غاديش نديرو في هاد ال moule. صافي وديك الشعرية الصينية راه شاطت غادي نحطها مع الحوت. ستفت هاد الخضيره ودرت الفليفله ومطيشه، ودرت الشعرية الصينية تما في ديك الجهة، حطاتها تما كاين اختي، كتجي زوينة الصراحة، لذيذة بالشعريه الصينية، كتجي فنه. والحوت ديال الفران كيجي زوين الصراحة، احسن من ديال القليان وداك الشيء، نتوما عارفين. دابا مع الصيف بنادم كيبغي داك الشيء خفيف، وجات واحد اللاطه ما نقولش ليكم واعرة. تغديت غير انا واختي وبنت خالتي وبابا، ما شاطتش تبارك الله، كلينا كاملة وبابا عجباتو. صافي البنات غندير le papier aluminium وغادي نخشيها في الفران طيب على خاطرها. ايوا هذا مكان البنات. ايوا ها هي الحوته ديالنا وجدات اختي تبارك الله، جات زوينة. ما ديش على داك الحراق شوية، كانت تهز لي papier aluminium وتحرقات شوية داك البطاطا، ماشي مشكل، المهم البنه هي كل شيء اختي. جات فنه فنه فنه. ايوا صافي كان الغد مشيت عند خواتاتي، ايوا مساكن بحال هكا فطرت معاهم. جات اختي جابت البسبوسه واختي الاخرى دارت حريشه ومسمن، فطرنا وتجمعنا شوية. راه فين ما كنمشي كنجمع خواتاتي، كنتجمعوا في بلاصة وحده. ايوا كانت الجمعة، اختي دارت الكسكسو ديال الحمراء ما تقنعيش من اختي، زوين تبارك الله، جا غزال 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 فن، الله يعطيها الصحة تبارك الله عليها، عجبني كليت فيه الصراحة. كيعجبني كسكسو كيبقى ديال الحمراء، ما كيضرش في المصران، كتبقى كرشك ما كتنفخش، كتبقى خفيفة، كتاكليها خفيفة. ودارتو معلك جا غزال، عجبني بزاف بزاف الصراحة، الله يعطيها الصحة. هي كتصرع الكسكسو وكدير كسكسو ديال الحمراء ديما، حيت راجلها كيبغي الكسكسو ديال الحمراء وديال القمح، عرفتو ما تشبعوش منه، راه جا غزال والله الا. انتما غادي تشوفوا انا كليت فيه بزاف، ما خليتش حقي، كليت فيه عجبني الصراحة. وكليت غير انا وياها وبنتها، وليداتها الاخرين كاع ما كيبغيو الكسكسو. هانتوما كما كتشوفوا راه بلاصتي راه ما خليتش فيها حقي. صافي وخرجت مشيت للبيم، عرفتي راه كاين العروض ديال البيم مع دابا العواشر والعيد، كاين العروض، غير سيروا البيم راه داكشي رخيص وزوين وغزال والله الا. سيروا البيم عرفتي العروض ديالو كاينين غزالين. غير صورت لكم هكا، مشيت شريت غير شي حاجة خفيفة وصورت لكم غير شي حاجة خفيفة، ما صورتش كلشي. المهم غير سيروا، كاين داكشي الماس وداكشي ديال العيد وكلشي، الكوكوطات، الالات ديال الشوا، بزاف بزاف كاين داكشي كامل اللي غادي تحتاجو في العيد الكبير راه كاين في بيم، وتخفيضات كاينه زوينة الصراحة. غير سيروا راه ما غاديش تندموا على داكشي اللي فيه، زوين زوين. غير سربيو راه الناس ما خلوش كياخذوا بزاف تبارك الله. البنات. البنات خرجنا هنا حدا الجولف، كان الجو زوين وبنت اختي كتلعب فرحانه. لعبوا ولاد اختي شويه، خرجنا ما كيلعبوا، كانوا الناس كيخرجوا. دابا مع الصهد راكم عارفين بنادم كيخرج يبدل الجو شويه، هاد البلاصة كتعمار. ايوا هنا غادي يسالي الفيديو، كنقول لكم بسلامه وغبرت عليكم، راه كنت عيانه شوية مريضه، وبسلامه وكنبغيكم بزاف.